تعالوا النهاردة بقى نشوف أسهل مكرونة في 10 دقايق ممكن تعمليها لابنك كده في نص النهار، وطعم وريحة وفوايد زي العسل. وتعالوا نشوف المقادير. هنيجي الأول المقادير بتاعتنا يا جماعة. عندنا طماطم وعندنا بصل وعندنا فلفل، مع طماطمتين وبصلاية متوسطة وفلفل أخضر، عندك فلفل ألوان تمام هيبقى طعم وريحة زي العسل. وعندنا هنا معلقتين صلصة ومرقة دجاج وفلفل هريسة أحمر وملح، وكوبايتين مكرونة صغيرة، أصغر مكرونة. معانا دلوقتي كوباية، وهنحط كوباية معانا لما نبدأ المقادير بتاعتنا. ودي كل المكونات بتاعتنا سهلة وبسيطة وهتلاقيها في كل بيت. طاسة بقى يا جماعة على النار اهي، كوبين المكرونة حطينا كوب واحد، وبسيني على نار متوسطة. هنضيف بقى يا جماعة الفلفل والبصل والطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحطينا اهو يا جماعة الطبق التاني اللي فيه الفلفل الحامي وحطينا الثوم، نسينا نقول لكم عليه الاول. بعد كده الصلصة، معلقتين الصلصة ماشي، وناقص بقى مرقة الدجاج والملح. وحطينا الزيت يجي 4 معالق كده. بعد كده هنقلب بقى المكونات كلها مع بعض زي ما حضراتكم شايفين. هنحضر الميه بقى مع كل كوب مكرونه. هتحطي كوب ميه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول كوب كده حطينا احنا 2 مكرونه، هنحط كوبين ميه وهنزودهم تاني بعد ما يغلوا شويه. اهو يا جماعه بصوا الشكل ما شاء الله، وفي طبق واحد، ولا هتعملي حله تانية للصلصه ولا هتعملي حله لتقطيع الحاجه، كلهم في صينيه واحده. حطيناها بقى على ميه عاليه كده، حطينا على ميه عاليه زي ما حضراتكم شايفين. هنغطيها دلوقتي يا جماعه بقى عشان تغلي، وبعد كده هنزود عليها كوبايه ميه تانية. الكوبايه الثالثه بتاعت الميه، 2 ناقص 1 ان شاء الله كده تمام، مش عايزين ميه تاني خالص. هنقفل عليها دلوقتي يا جماعه المكرونه بعد ما استوت شكلها جميل قوي والله وتفتح النفس. تعالوا بقى نحطها في طبق التقديم. جميله ما شاء الله، واو واو واو، بشكل وطعم تحفه. وكمان اسهل مكرونه في 10 دقايق، ولا بقى تسلقي ولا تعملي الصلصه براها ولا اي حاجه. ممكن ابنك لو قالك انا جعان في 10 دقايق تعملي له طبق مكرونه متكامل كده، فيه طماطم وفلفل وفي المكرونه نشويات وطعمها زي العسل وريحتها تحفه. وما تنسوش تدعموا قناه ام ياسين على قد الايد باللايك والشير والسبسكرايب، ودوسوا على زر الجرس عشان يوصلكوا وضع الكل، وخلوا السبسكرايب بدل ما هو احمر يبقى رصاصي. ماشي، ما بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.